Good evening حبايبي صف ثالث. How are you? Hoping that you are fine. Today we will have activity book. Please open page 18 and page 19. Long A, okay? Long A. What's today? Today is Tuesday. What's today? Today is Tuesday. What's the date? The date is 27th of October 2020. Long A. هلا page 18. Look at the first question. Write the name of the picture. Circle the picture if it has the long A sound in its name. يعني اكتب اسم الصور أو ضع دائرة حول الصورة التي إذا كان فيها تمثل ال sound long A. okay، يعني ال sound يعني صوت حرف ال A الطويل. okay، عندنا the first picture may, second hay, cage, wheel, mat, tape, nail, sail, rain, train. ايش بدنا نعمله هلا؟ بدكم تحطوا دائرة حوالين الصورة اللي فيها ال sound A. okay، التي تمثل ال sound A. Question number 2. Make words from the following letters. يعني اعمل كلمات من التالي الحروف، من اعمل كلمات من الحروف التالية. عندنا أول PL CL ST SW TR مع A وال Y. ال A وال Y قلنا هدول long A، مش من ال long A. okay، يلا نعمل، يلا مع بعض. The first one, very good, play, play, good. هيها play. ايش معناته play؟ يلعب. بدنا نحفظ المعاني كمان. CL و A شو بتصير؟ Clay, clay معناها صلصال. Stay, stay معناها يبقى. Sway, sway معناها يتأرجح أو يتمايل. Tray, tray, tray معناها صينية أو يعني إشي بينحمل فيه something يعني. okay، عرفناهم هدول؟ هيهم. يلا عنا من الأحرف هدول مع ال A وال I برضو نفس اللفظ. احنا مش قلنا ال A وال Y وال A وال I وال A مع ال E بآخر الكلمة موجودين، هذا اسمه long A. عنا rail, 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 rail. هيها rail إلها معنيين، سياج أو سكة حديد، railway. Pill, pill, pill معناها دلو، pill. عنا fail, fail إلها برضو two meanings، فشل أو سقط، fail down. Mail, mail, mail برضو إلها معنيين، بريد أو رسائل. Jail, jail, jail برضو معناها سجن. okay، هيهم شايفينهم rail, pale, fail, mail, jail. هدول حفظ مع معانيهم، لا تنسوا تحفظوا المعاني. كل ما حفظنا معاني أكتر كل ما تمكنا من ال language أحسن، بتكون اللغة أفضل، بتصير إحنا قوايا بال English. لما نقرأ الكلمة الجملة بنعرف شو معنات الكلمات الموجودة فيها، فإذا بنقرأ وما بنعرف معنى ما بنستفيد من ال English. مفهوم يا تالت؟ هي هذا الواجب عليكم تحلوا لي إياه وتبعتوا لي الصور. Thank you حبايبي صف تالت، see you إن شاء الله. عندنا تحضير، عندنا writing لتحضير الصفحة الأخرانية من الدرس unit 2. okay، لا تنسوا تحضروها. ماشي، okay، see you tomorrow إن شاء الله. Bye bye.